السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع عطل جديد على موقع محاكاة أعطال السيارات الكتريوت سيميوليتور شالنج. ومعانا ليفل 2 بيقول لي ذا انجن رانز irregularly، معناها إن السيارة بتدور بس مش بانتظام. فتعالوا كده هنقفل أمر الشغل من القائمة الجانبية. هستخدم انسترومنت بانل، لوحة العدادات. هشغل السيارة اهي. السيارة دارت بس عندي لمبة اللي تشك منورة، فعشان اعرف السبب لازم اروح لجهاز كشف الاعطال ديجنوستيك سيستم ايدنتيفاي فيكل، اتعرف على السياره اول فولت كود. تمام، فبيقول لي اوتو سنسور سيركت نو اكتيفيتي ديتكتد، حساس الشكمان في مشكله. ب 0171 سيستم تولين. تمام، العادم فقير بالبنزين. ب 0302 سلندر 2 مسفاير ديتكتد، في فشل اشعال في الغرفه رقم 2. طبعا اول حاجه بهتم بالعطل اللي هو الاكتف اللي هو بحرف الاي. تمام، فانا عندي العطل الاكتف سلندر 2 مسفاير ديتكتد. تمام، اللي هو فشل اشعال في الغرفه 2. ده اولا. تاني حاجه، حتى لو الثلاث اعطال ميموري، تمام، فانا عندي عطل حساس شكمان ده بيبقى نتيجه سيستم تولين. احيانا بيبقى النتيجه للكود ده ب 0171. تمام. طيب سيستم تولين العادي فقير بالبنزين له احتمالات كتيره جدا. تمام، وكنا درسناه في فيديوهات قبل كده. بس لما يجي يديني ان في فشل اشعال في غرفه معينه، يبقى هو ده السبب الرئيسي لحدوث سيستم تولين. يبقى انا لازم اروح للكود ب 0302 سلندر 2 مسفار ديتكتد. هو الكود ده اللي اهتم بيه، لو صلحته يبقى انا صلحت المشكله اللي عندي. فهروح للغرفه رقم 2، وبرده هو حدد لي الغرفه سلندر 2 مسفاير، بس المسفاير عندي 3 احتمالات، يا اما المبينه يا اما البوجيهات يا اما الرشاشات. تمام، فانا هختبر ال3 احتمالات دول. هقفل جهاز كشف الاعطال، هستخدم الملتيميتر، هروح للغرفه رقم 2. ممكن ابدا ان انا اقيس الكهرباء الرئيسيه اللي رايحه للرشاشات وللمبينه. بحط الطرف الاسود على الارضي، الطرف الثاني ده، الطرف الاحمر اكيد هو ال 12 فولت عشان مشترك مع الاربع غرف التانيين. تمام، موجوده كهرباء. هقيس برضو الكهرباء والارضي للمبينه. احنا عارفين ان فيها طرف كهرباء ثابت وطرف ارضي ثابت عشان دي 3 اطراف كهرباء. هنا مفيش، هنا اللي في النص دايما بيبقى الاشاره، هنا في كهرباء، يبقى الطرف الاسود ده كهرباء، يبقى المفروض الطرف الاصفر ده يبقى الارضي. تمام، حطه معاه. تمام كده الكهرباء للمبينه وللرشاش. تمام، تعالوا الاختبار الثاني بقى. هنشوف الرشاش، هنقيس المقاومه بتاعته لانه هو يعتبر سولونويد. هنقيس المقاومه دي الطرف الاسود. تمام، مديني مقاومه 16 اوم. تمام، مديني مقاومه 16 اوم. انا عايز اعرف المقاومه دي سليمه ولا لا. يبقى انا هقارنها بغرفه تاني، بغرفه 1 بالرشاش بتاع الغرفه رقم 1 برضه 16 اوم. يبقى انا المقاومه سليمه بتاعه الرشاش. تمام. طيب كده انا ينقصني في اختبار الرشاش ان هو الاشاره السلكه اللي ما بين الكمبيوتر وما بين الرشاش. تمام، وهنا برضو انا عايز اختبر المبينه. ف هنا ممكن نعمل ايه؟ في الواقع البرنامج هنا مش بيقبل النقطه دي، ان انا هبدل المبينه
بتاعت الغرفه رقم 2 مع الغرفه رقم 3. تمام. بدلت المبينه دي مكان المبينه دي. تمام. ونروح لجهاز كشف الاعطال ديجنوستيك سيستم اول فولت كود. لو الكود اتنقل بدل ما كان سلندر 2 بقى سلندر 3 يبقى المشكله في المبينه. لا، سلندر 2 مسفار ديتكتد يبقى ايه؟ يبقى المبينه سليمه، العيب مش في المبينه. تمام. لان لو الكود كان اتنقل للغرفه رقم 3 كان هيبقى العيب في المبينه. طيب ايه الخطوه اللي بعد كده؟ هغير البيجوهات. تمام. غير البيجو، ريبليس، غيرته. تمام. لا، العطل ما زال موجود، لمبة الشكل ما زالت منورة، لسه المسفاير موجود في الغرفة رقم 2. تمام. طيب كده ينقصني ان انا اشوف الاشارة بتاعة الرشاش. تمام. فانا ممكن استخدم الاسكولوسكوب، وممكن استخدم طريقة تانية. هستخدم الافوميتر، لان ممكن الاسكولوسكوب في الواقع ما يبقاش على طول معايا. هحط طرف الموجب الاحمر ده على الكهرباء. تمام. واحط الافوميتر على 20 فولت. ماشي. وهروح لفيشة الرشاش اهي، هروح للطرف الاخضر. تمام. اهو هنا لو في ارض من الكمبيوتر كان هيديني قيمة. مفيش، مش مديني اشارة للرشاش. تمام. تعال كده نشوف الرشاش رقم 2 ده وارينج دايجرام. الرشاش رقم 2 متصل بالكمبيوتر عند الطرف رقم 12. يبقى انا هستخدم البريك بوكس. تمام. احط الطرف ده بدل ما هنا. تعالوا نقيس كونتينيوتي برضو، مفيش مشكلة ما بين هنا وما بين الطرف رقم 12. تمام، في اتصال. يبقى انا كده شكل المشكلة عندي في الكمبيوتر، بس برضو لازم اتأكد بطريقة تانية. الطريقة اللي انا كنت هعملها ان انا احط الطرف الاسود ده، هحطه على الكهرباء. تمام. المفروض اني انا الكهرباء اللي تحصل، هشغل السيارة. تمام. برضو مفيش قراية على الافوميتر. طيب يبقى انا كده المشكلة عندي في الكمبيوتر. طيب انا برضو عايز اتأكد من الاختبار اللي انا بعمله، هنفذ نفس الكلام ده على الغرفة رقم 1. هفك الفيشة بتاعت الرشاش رقم 1 مثلا. ممكن اروح عند الطرف رقم 11. تمام. يبقى انا كده مشكلة عندي في الكمبيوتر بتاع السيارة مش مديني. هغير الكمبيوتر. او خلاص هبرمج. لازم بعد ما بغير الكمبيوتر ديجنوستيك سيستم انجن مانجمنت بروجرامينج اي سي يو. هفتح كونتاكت. تمام. بعد كده برضو ببرمج البوابة من كونفيجريشن دي في سي ام ريليرن. تمام كده انا برمجت وخلصت. تعالوا اولا كده نشوف من انسترومنت بانل.
انا عندي فيشة الرشاط نسيها. تمام اهي. انا عندي لمبة اللي تشك طفت، يبقى كان سبب العطل المسفاير في الغرفة رقم 2 اللي هو الكمبيوتر. وتعالوا نعمل اختبار تاني اللي انا عايز اوريه لكم. انا خلاص البريك بوكس مش هستخدمه، هروح للغرفة رقم 2. انا دلوقتي حاطط طرف الافوميتر على الكهرباء مش على الارضي. تمام. وهقيس الارضي التقطيع اللي جاي، للفيشه. فاهو احطه على الطرف الاخضر. بصوا مديني سالب ده عشان انا عاكس الاطراف، مش مشكله. بعد كده عندي 3 من 10. بص لما هزود بنزين اهي، تمام. فهركب الفيشه تاني. كده انا العطل عندي اتصلح. ماشي. برضو عشان نبقى مع بعض نبقى فاهمين ايه اللي انا عملته. الاسكروسكوب اهو، تمام. كنا اتعلمنا استخدامه في فيديوهات قبل كده. حط الطرف الاسود ده على الارضي. تمام. هروح للرشاش رقم 2. رشاش رقم 2. حط الطرف الاحمر على السلكه الخضراء اللي هي الاشاره من الكمبيوتر. هشغل الاسكروسكوب. تمام. ممكن نشوف الاشاره بتاعت الرشاش. ديجنوستيك سيستم انجن مانجمنت انفورميشن وايرنج دياجرام. تمام. هنروح لاي رشاش ايا كان، مش هيفرق معايا. تمام. فبيقول لي على تدريج 5 فولت 1 ملي سكند. 5 فولت اهو. 5 فولت كام؟ 1 ملي سكند. 1 ملي سكند. دي الاشاره تريجر. هعمل ايه؟ مش هخليها 5 فولت، انا هخليها 10 فولت اهي. الصوره واضحه يمكن اكتر. تمام. فانا كل اللي عملته ان بالافوميتر ان انا قست الارضي. بص الارضي بيبقى طبعا السولينويد عند الطرف الاخضر ده بيبقى 12 فولت الاول قبل ما تشتغل، واول ما بتجيله الاشاره بيبقى ده وقت فتح الرشاش. وبعد كده لما بيقفل الرشاش بيرتفع الجهد ويبدا ينزل تاني. تمام. ل 12 فولت. مش عارف لو اقدر اخليها. عايز اوضح الصوره ان هو ايه، ان انا قست طرف الاشاره مع الارض بحيث ان هو كل ما يفتح الرشاش بيزيد الجهد. تمام. لان البلس وقت فتح الرشاش بيزيد. تمام. لو محاولة انا مش عايزها فولت بقى، عايزها بلس ويتس بوزيتيف. تقريبا هي دي اللي ظهرت لي على الافوميتر. كانت 1 من 10 وبتبدأ تزيد معايا. تمام. احنا بس عشان ما الناس ما تتوهش معايا ان انا بالاختبار ده لو انا استخدمت الافوميتر في الفيديو ده. تمام. لان انا قلت لو مش معايا اسكلوسكوب استخدم الافوميتر، اقدر اعرف الاشاره جايه من الكمبيوتر ولا لا. تمام. خلاص انا خلصت اسكلوسكوب.
بريك بوكس. تمام. ديجنستيك سيستم خلاص، اتاكد بس ان هو مفيش اعطال. امسح الاعطال، مسحت هي الاعطال. نو فولت كودز. تمام. هروح برضو بس للمخطط الكهربي عشان ابقى اوضح العطل كان ايه. انا كان عندي مسفاير في الغرفه رقم 2، فكان عندي الاحتمالات يا اما الرشاش البنزين، ورشاش البنزين زي ما احنا شايفين في الطرف الاحمر كهرباء 12 فولت. تمام. وطرف ارضي اشاره من الكمبيوتر من الطرف رقم 12. تمام. فال 12 فولت دي موجوده. تمام. بعد كده الاختبار الثاني للرشاش قست المقاومه بتاعته، فطلعت ادتني 16 اوم. في 16 اوم تمام سليمه، الرشاش سليم. تمام. طبعا كان عندي احتمالات المبينه، فانا المبينه اختبرت الكهرباء واختبرت الارضي. تمام سليم. برضو بدلت مبينه مكان مبينه، لقيت العطل لسه موجود. غيرت البوجيهات برضو ما طلعش العطل من البوجيهات. بدأت بقى اختبر الاشارة اللي جاية للرشاش رقم 2. فمرة اختبرتها بالافوميتر ما ادتنيش اشارة، فقست عند الطرف رقم 2. فلما ما ادتنيش اشاره اضطريت اروح اقيس من عند الكمبيوتر من عند الطرف رقم 12، برضو ما لقيتش اشاره طالعه من الكمبيوتر. فانا كده كنت محتاج اغير كمبيوتر. طبعا انا استخدمت الافوميتر في الفيديو وريتكم الطريقه. وبرضو استخدمت الاسكولوسكوب عشان نبقى عارفين الطريقتين. فانا شرحت بس في الفيديو ده الافوميتر، لان انا ممكن يبقى مش متوافر معايا الاسكولوسكوب. تمام. فيبقى عندي طريقه اقدر اقيس بيها. فانا كده اتاكدت اني العطل من الكمبيوتر مش من الضفيره، يعني مش من السلكه اللي هي ما بين الطرف رقم 2 في الرشاش وما بين الكمبيوتر طرف رقم 12. غيرت الكمبيوتر وبرمجته. تمام. وبعد كده لقيت لمبه التشيك طفت والموتور انتظم والعطل اتصلح. تمام. اتمنى نكون استفدنا من العطل. اعطال المسفار بتتكرر كتير، فلازم ابقى عارف كل الاحتمالات بتاعتها وطرق القياس. تمام. هقفل المخطط الكهربي. تمام. هروح لامر الشغل، هقول له ان انا تمام خلصت. تمام. ريتيرن فيكل تو كاستمر، فبيقول لي ذا فيلير از ريزولفد، العطل اتصلح. بارتس ذات وير نوت فولتي هاف بين ريبليسد اور ريموفد. طبعا البرنامج هنا بيعتبر خطا علي ان انا بدلت المبينه رقم 2 مع المبينه رقم 3. كمان انا غيرت البوجيهات ما كانش فيها العطل. تمام. فاحنا وصلنا للعطل ان المشكله في الكمبيوتر السياره. هقفل امر الشغل. من اقصى اليمين هرجع، فبيقول لي ان انت تمام خلصت ليفل 2 وتقدر تدخل على ليفل 3. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ونكون استفدنا بمعلومات جديدة، وشكرا لكم. لو عجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك.